زتين النعاوش زتينا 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 النعش ودموعنا تطيح. الأبيات للشاعر من أهالي المجر مصطفى خزعل المحمداوي يقول: زتينا النعاوش بويا بويا يا زتين النعش ودموعنا تطيح ودموعنا تطيح وقرينا لهم رسائل جابها الريح. ويلي بويا قرينا لهم قرينا لهم رسائل جابها الريح. أحلفنك توانا شوية جنة واس أبوي وياك فدوة تعطل شواي أبوي أحل فنك أنا ما ظل عتب وتنام عيني. ويلي ويلي أحل فنك توهنا شوية جنة واز ليش بالله شوية فدوة شوية جناز أبوي أخوي وياك فدوة تعطل شواي تعطل شواي شواي. عد عتاب ويا ويا العاف نوراح. ويلي ويلي بويا منا ما لا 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 لا. عد عتاب ويا العاف نوراح عد عتاب ويا العاف نوراح وقل دموم عين تسيل موما. يا الله يا الله شي يريد الولد انا وليدك انا وليدك. ويلي ويلي ابويا ويلي ابويا انا وليدك واريد انت كلمه وداع وداع. علي جروح حجرك صار هواي المضيع عزيزي يموت كل يوم كل كل يوم كل يوم بويا. اي والله المضيع عزيز المضيع أبوه يموت كل يوم كل يوم ما يندل طريج وتايه الراي الراي. أريد أقرأ لك هالأبيات لكن أرجو التصبر من الأخوة بحق المرحوم رحمة الله عليها. عام كامل يا الولد ما شايف أبوك لا قاعد ويا تتذكر أيام الأبوها. أيضا إلى المرحوم أبا عدي رحمة الله عليه مواساة لأولادها. شلع قلبي شلع قلبي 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 قلبي, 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 قلبي. ويلي بويا شلع قلبي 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 لأبو يا ناس شلعه شلعه شلع قلبي يا أبو يا ناس شلعة ما حش فايت للون مدفون ويا
الهبو حلوة قعدت وزين ملقاه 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 خذاه الموت مني من وعيب رداه وعلى مشتاق لك يا نظر عين ابوي أكيد مشتاق لأبوك ها مشتاق الأيام أبوك ها آه آه أنا بس الدمع صاير حليفي أعاين بالصور وابجع على كيفي على كيف أبوي عاين عاين بالصور وابجع على كيفي الهجر غصبا علي ضيع وليف وليف ويل ويل ابوي انت تسمع الابيات لو لا اسمعها زين الهجر غصبا علي ضيع وليفي ليل شتايا والنولي الصيفي ابوي ما ابتال الليل ابتال الليل ذاكر ام دليل دليل حذي يا ابن ابوي ابتال الليل الليل اظل بجب ظلام بوي اشبع ضيم من اذكر كلامه بوي يقول من يبدا بسلايمه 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 يا بوي الله يساعدكم يا اولادها يا برايا اخوانا والله اه ما ما يا يا مشالم شك عارف جرح قلبي مشالم يا حزن الفريه ما يقدر علي مشالم يا اهن ضعونهم كلمين كلمين يا ابويا يا أهن ضعونهم كل من مشالم يا عفون وحيد شلون بي شايف لما تروح للأبها عندما تقف على قبره شو تقول له بالله اسمع الملشوم ها اللي فاقد لك أخو اللي مشتاق لأخوك اللي مشتاق لأبوك اللي مشتاق لعزيز قلبك ها على قبرك يا أبوي اليوم وجفي ميت بدي بديت ماي الفرح ماي الفرح بدي بديت ماي الفرم وجفي ميت كون تشوف يوم الرحت وجفي ميت الغرب قامت يا خي تبجى علي ماما يا بعيد الدرب بينك وبيني انا وليدك واريد انك تجين تجين وين وين الفاقد الابو وين الفاقد حنان الابو وين الفاقد طيب الام اوي كون الأب من يدفنونا أي من يدفنونا ما بالقبر ما يسدونا باب باب القبر ما يسدون ليش بالله حتى نجي ونشوف ابونا بعد حلو لو خرب لونه
ترجمون. اسمع يا الولد، ها خلنا نقرا لك بهالطور هذا، ادري بيك تحب طور اهل الاعمار. ها بويا اليوم لوين ترجون قلب اليوم لاجمن تموتون، تهدي لي ابويا ماي العيون، غريب انا يا ابويا وعقبك شلون. طف بيتي، اي والله اذا راح الابو طف بيتي وبعد ما اشوف نور يا على ابوي القلب فاقد شعوره. يا طبيب فراق وين القى وشوره، الحزن يمشي ويجين بغير صوره، بويا يوم اجفي الذب ويا جوره. اي والله نمشي للقبر نعدل ترابه، الاخو يوجع يا اهل واد مصوابه. الابو يوجع يميع اي الاخ يوجع يا اهل واد مصواب، اعاتب بي وعيب اسمع جواب، تعب لاجل العمر برباي جاب. اي والله يستاهل الابو البكاء، والله الله يساعدكم، والله الفاقد الابو فاقد العزيز على قلبها. اموي يالله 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 يا قلب خلنا نتوكل، بس انت طريق الشوق تندل ليش بالله يم الابو خلينا نتهدل. ويلي ويلي ابويا من الشمن ريحة الدنيا تبدل. اي والله اهن يا قلب شو عيب جونه، قالوا ما نجم نودعونه. شو يريد الاخو خويا محتامين خل نمشي لخونه. محتامين خل نمشي لبون، الشافع عيون ابوه اليوم عون عون. يا ابن ام وراك طروش وديت، من كلمة عضيدك ليش مليت. بويا مترجيك ترجع عيمي برد. اقرأ هذه الابيات لحنان الابوة لطيب الابوة، وما اتوقع بهذا المجلس الما فاقد لاخ عزيز على قلبه، والد عزيز على قلبه، صديق عزيز على قلبه، كل احنا مبجوعين. ها بابانا بخوانا اقرأ هذه الابيات. يا جناز اشوف انكم بعدين، خذيت تحت في سنين رابين رابين، يا شمس فراق بونا لا تسلمين،
هاي التسلميه هاي المغرب لليتيم يصيب بالعين الوقت من راح ابونا ما ضيعنا اريد انذا ما اياك ابوي يدلل يا مال بويا نذكر طيبته نذكر حنايه خادمك حجي نختم ان شاء الله حنايه هذه الابيات بحق الوالده واسالكم الدعاء طلب والحاح من الاخوه ان اقرا هذه الابيات بحق الوالده الى كل من ودع الوالده للي مشتاق الامه اللي مشتاق القعدة أمه إذا عندك أم عينك عليها الشاب دير بالك على أمك والله هاي الأم التي سهرت الليالي والأيام على الولدها يمه يمه نفزيت يمه شلون نومي أنا فزيت يمه شلون نومي اللي فاقد أم اسمع الأبيات شلون نومي محتاجك يا يمه وياي قومي أبويا أبويا على قبرك أظل أفتر وحومي يما الوالدة الحنينة ما على غفلة يما تفارجين ولك يا روح على دفاين خمي وين أهل الرحم دلون بأمي دلون بم دلون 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 دلوني دلون بمي اريد امشي واسولف ضيم هم تعال تقول من الضوج يمي يما هواي بربانة تعبتي شنو نفع العمر كون اندفنت ويلي ويلي يما ما جازيت يلي ليلك سهرتي اش يرجحهم بدون احباب قلب العافيه اش تسوى اش يرجحهم اموتا من بعد عشرتهم الحلوه ما مقسوم لارتاح واعيش ويا الغوالي بيئه الدعاء انا اطلب من الاخوه خلونا نكمل هالابيات ان شاء الله وخدمتكم ونختمها ما مقسوم لارتاح وعيش ويا الغوالي على احبابي الدمع طاح اي والله ولا واحد بقالي منو اللي يعرف خبرهم مشاو هم وصورهم شجيب اخبار الاعزاز
ولا يرحم سفرهم وكيد صرتوا بعيدين وشوفتكم بعيدة مجنة قريبين مثيل دمي مريدا رجعوا لي ظلم الدنيا كل صارت بعيني بعيني رجعوا لي ألم روح ومعزتكم تبديني